اسمه المشرق من افق البياض. اللهم اني اسالك بالآية الكبرى وظهور فضلك بين الورى ان لا تطردني عن باب مدينة لقاك ولا تخيبني عن جبرات فضلك بين خلقك. اللهم اني اسالك بنداءك الاعلى والكلمة العليا ان تقربني في كل الاحوال الى فناء بابك ولا تبعدني عن ظل رحمتك وقباب كرمك. اللهم اني اسالك بضياء قدرتك الغراء و اشراق انوار وجهك من الافق الاعلى ان تجذبني من نفحات فمیسك و خوشربني من لهیب بیانك. اللهم اني اسالك بشعراتك التي تتحرك على صفحات الوجه كما يتحرك على صفحات الانوار قلمك الاعلى و بهار تزرعت رائحة مسك المعانی في ملكوت الانشاء ان تقيمني على خدمة امرك على شأن لا يعقبه العقول ولا تمنعه اشارات الذين جادلوا بآياتك و اعرضوا عن وجهك. متمسکم به اسمت که
فسابه من في الآخرة الأولى. اللهم إني أسألك باسمك الذي جعلته سلطان الأسماء وبه انجذب من في الأرض والسماء أن تريني شمس جمالك وترزقني خمر بياض. اللهم إني أسألك بخضاع مجدك على أعلى الجبال وخصاك أمرك على أعلى الأطلال أن تؤيدني على ما أراد به إرادتك وزهر من مشيئتك. اللهم إني أسألك بجمالك المشرق من أفق البقاء الذي إذا ظهر سجد له ملكوت الجمال وكبر عن ورائه بأعلى النداء أن تجعلني فانيا عما عندي وباقيا بما عندك. أفقدة من في الآفاق أن توفقني على ذكرك بين خلقك وثنائك بين بنيك.
المنتهى لعزيز نسمات آلاتك في جبروت الأسماء أن تبدلني عن كل ما يكرهه رضاك وتقربني إلى مقام تجلى فيه مطلع آلاتك.
باسمك الذي به سمعت نداء العاشقين و زجیج المشتاقین و صریخ المقربین و حنین المخلصین و بهی قضیت عمل العاملین و اعطیت من ما اراه به فضلک و الطافک و بالاسم الذی بهی موج بحر الغفران امام وجهک و امطر سحاب الکرم علی ارقائک ان تكتب لمن اقبل اليك و صام بامرك اجر الذين لم يتكلموا الا باذنك و القوا ما عندهم في سبيلك و حبك اي رب اسالك بنفسك و بآياتك و بيناتك و اشراق انوار شمس جمالك و اقصانك أن تكفر جريرات الذين تمسكوا بأحكامك وعملوا بما أمروا به في كتابك تراني يا إلهي متمسكا باسمك الأقدس الأنبر الأعز الأعظم العلي الأبهى ومتشبثا بزيل تشبث به من في الآخرة والأولى.